زين والله ملينا. ادري انت يوميا جايبي لك سالفة. اقول لك كله طاح صولحت خايب راح اصولح بعد ما اعرس. والله ما بي شيء، شعرك ليش توهوس؟ في القران ما بي شيء دفع، اصلا احنا ما صارنا شهر من هناك. اقول له الدكتور يقول له عندك ضعف بالنمو، ضعف بالنمو. اي جلسه تخلي. هذا هو هذا العلاج الوحيد، هذا جبته. هو بس انت المنقذ الوحيد. هذا هم خليله خليله خطيه، والله انا اشوف شعرك ما بي شيء والله. يقول لك كانت احسن من الدكتور خدور. صراحة شعر زيون هالايام زين على هذا الدين. اي هو بس والله هذا. العظيم كله زين. يعني هاي امي جايبت لك اياه؟ اي. منين جبته؟ منين طلبته؟ ما ادري منين تجيب، ما منين تجيب. اقول لك قبل كله فراغات منه، هسه الفراغات لا كلها. عمي هسه زين شعره ولا تظل تواوس، لان بس تواوس يطيح والله. يقول لي لين مطبر هذا كله مطبر ما يطلع. فدوى وهسه للحسين. جاي عالجه. فدوى للحسين، هذا شعرك ليش؟ زين انت بس تبطل البيت. أقول لك. انا زوين صار له فترة يستخدم هذا الزيت، الله شاهد، وهو راح ينطيكم، انا ما مستخدمة، الرجال هو مستخدمة. طبعا الله شاهد، هذا الزيت ايه. مقوي ومكثف ومعالج الفراغات. شوف الفراغات بشعري طبعا، وانا إيه. فراغات بعد كان اكثر واكثر. ايه. وهذا علاجه الوحيد، هذا من الدكتور قال لي بيك ضعف بالنمو، هو شامبو مالته. يعني يخليه ويغسل بالشامبو هذا مالته. يعالج هاي التقصفات اللي بالشعر، ذا شعرك ما له علاج، يعني تسحب بيه هواي كرياتين شيء. يعني ليش اسوي انا شعري هم خربان، شو سوى؟ اقول له هذا المعالج ايش للكسوار. قد سعرها؟ معالج ايش قد للكسوار. بيش يبيعونه؟ هذا ب 25000 توصيل مجاني لكل المحافظات، ونصيحة مني استخدموه بضمانتي. من ضمانتك العالم راح اذا طلبت ضمانتي والله استخدموه. جاي يشوفون يم زوين، انا مالي شغل، استخدمه بضمانته وامي. والله عليكم استخدموه ودزوا لي شنو صار النتيجة مالتكم، الله عليكم شوفوها خلال اسبوعين شنو التغيير اللي راح يصير. زين يمه وين امي؟ انت تقولين بنت صديقتي استخدمته. كل مرة تدز لنا بصمات من الصبح، خاله مشكور اي وخاله والله مشكور. اجت حكت لها حكاية تريد تجيب يمي. لها طلق، قلت لها ابوي ما يحتاج دور. اجت حكت لها حكاية يمي وانطيت انا عندي من عنده وانطيتها لها. ايه؟ اي والله جت قالت اريد البيج ماله، اريد اطلب من عنده. يعني استخدمت لبتها لو الها؟ البيت. يعني بنتها راح تعرس. بنتها باداء الثعلبه طلعت داء الثعلبه. ايش تحكي انت؟ استخدموا بضمان. حبايب قلبي سعره 25000 والتوصيل مجاني، وبعد انتم استخدموه وشوفوا بعينكم. وامي وام صديقتها تقول هم استخدمت لبتها وجاب نتيجة. حسين ما انشر شيء كذب انا دوم. دو دوم ما انشر شيء.